السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذتي الأعزاء، كيف حالكم مع التحضير للامتحانات؟ وفقكم الله ويسر أمركم يا كريم ويا رحيم. لازلنا في السلسلة ديال لا برودكسيون إكريت. دونك درنا 1 و 2 و 3 في لو بلان سامبل. دابا عندنا 4 غادي نخدمو اليوم إن شاء الله لو بلان دياليكتيك. كيفاش كنفرقو ما بين لو بلان سامبل و لو بلان دياليكتيك؟ البلان سامبل هو اللي فيه فقرة وحدة. البلان دياليكتيك في لو ديفلوبمون كيكون فيه 3 ديال الفقرات. أنا غادي نجي وغنشرح هادشي. كيفاش كندير نعرف واش خصني نكتب بالبلان سامبل ولا بالبلان دياليكتيك؟ نص الموضوع. نص الموضوع هو اللي كيقول ليا كيفاش غادي ندير نكتب. نشوفوا هذا الموضوع هذا مثلا اللي عندنا متعلق فيه شوية من كانديد وشوية من Il était une fois un vieux couple heureux. Certaines personnes affirment que la mendicité est synonyme de pauvreté. دونك هذا الموضوع كيتطرق لا منديسيتي اللي هو التسول، ظاهرة التسول كنا هضرنا عليها. اي سينونيم دو بوفغوتي، يعني بعض الناس كيقولوا بأن التسول هو يعني هو الوجه الآخر ديال الفقر. الإنسان اللي فقير كيخرج يسعى. D'autres soutiennent que c'est une forme de relâchement des valeurs morales et culturelles qui valorise le travail. واحد الفئة أخرى كتقول لنا لا، بأن هاد التسول اللي ولا منتشر في المجتمع هو كيعبر على واحد النوع من التراخي في بعض القيم الدينية الأخلاقية والثقافية اللي كتعطي قيمة للعمل. ما فمبقاوش الناس كيعطيو القيمة للعمل. Et vous, qu'en pensez-vous؟ وانت اشنو رأيك؟ Dans un texte argumentatif, vous donnerez votre point de vue en l'illustrant par des exemples. إذن هنا شنو كيبان لكم؟ عاطين لكم هنايا certaines personnes affirment que، d'accord؟ وعاد قال لكم هنايا d'autres soutiennent que. لاحظتوا؟ دونك هنا عندنا جوج ديال الآراء. عندنا هادو، داكوغ؟ دونك عندنا هادو وعندنا هادو. داكوغ؟ دونك عندنا هذا الرأي هذا. Certaines personnes affirment que la mendicité est synonyme de pauvreté. دونك بالنسبة ليهم التسول هو ظاهرة كتبين يعني الهشاشة اللي كاينة في المجتمع والفقر. D'autres كيأكدوا على أن هذا هو شكل من أشكال يعني التراخي والابتعاد اللي ولا على بعض القيم الأخلاقية والثقافية والدينية اللي كتعطي قيمة للعمل. بنادم مبقاش باغي يخدم غير بحال ساهلة. دونك وعاد في الآخر كيقول لك هنايا الجزء الثالث من الموضوع كيقول لك et vous qu'en pensez-vous؟ لاحظتوا؟ et vous دونك نديرو له شي لون اخر. et vous qu'en pensez-vous؟ فوالا. وانت اشنو الرأي ديالك؟ Dans un texte argumentatif, vous donnerez votre point de vue en l'illustrant par des exemples. إذن هنا مطلوب منا شنو؟ هاد لو بلان دياليكتيك. داكوغ؟ شنو هو لو بلان دياليكتيك؟ لو بلان دياليكتيك فيه الجزء الأول، الجزء الثاني، هادشي في نفس الموضوع، الجزء الثالث، وعاد لا كونكلوزيون كتعطي فيها الرأي ديالك. دونك غادي نرجع لهاد الورقة هادي يعني المنهجية. أشنو فيها؟ كيكون عندنا لانترودكسيون مقدمة، وكيكون عندنا لو ديفلوبمون، وكتكون عندنا لا كونكلوزيون. هادي في أي إنشاء عندنا هاد الثلاثة ديال العناصر، مقدمة والعرض والخاتمة. داكوغ؟ بالنسبة لو بلان سامبل شفنا لانترودكسيون، شفنا لو ديفلوبمون فيه ان سول باراغراف، وشفنا لا كونكلوزيون. بالنسبة لو بلان دياليكتيك أشنو عندنا؟ عندنا لانترودكسيون، عندنا لو ديفلوبمون فيه 1 2 3. لو ديفلوبمون فيه 3 ديال العناصر اللي كيتسماو لا تيز، لانتيتيز ولا سانتيز. الفكرة والفكرة المضادة والخلاصة. دونك البعض أشنو كيقول؟ البعض الآخر اللي كيقول العكس. ومن بعد في الحالة الثالثة كتعطي واحد الخلاصة ديال هاد الآراء هادو، وعاد في لا كونكلوزيون كتعطي الرأي الشخصي ديالك.
دونك هذا هو لو بلان دياليكتيك اللي كيتسمى لو بلان دياليكتيك. داكوغ؟ هو بحال لو بلان سامبل، غير لو بلان سامبل فيه فيه ان سول باراغراف، كتكتب ان سول باراغراف. في لو بلان دياليكتيك خصك تكتب لو بروميير باراغراف ولو دوزيام باراغراف ولو تخوازيام باراغراف. داكوغ؟ هما تقريبا بنفس البنية حنا غادي نشوفوها. داكوغ؟ دونك لانترودكسيون غنخليوها دابا ونمشيو لو ديفلوبمون. ها هو لو ديفلوبمون كنمشيو فيه كنقولوا لي بيرسون كي ديز كو، يعني الناس اللي كيقولوا بان التسول مثلا مرتبط بالفقر والهشاشه في المجتمع. داكوغ؟ يعني كيدعموا كيقويو الفكره ديالهم بواحد المجموعه ديال الحجج بحال اللي شفنا في لو بلان سامبل. دابور، انسويت، داكوغ، اونفان، نفس المنهجيه نفس البنيه. اولا، ثانيا، ثالثا. ودائما عندنا في اولا عندنا ان اكزامبل، في ثانيا عندنا ان اكزامبل، وفي ثالثا عندنا ان اكزامبل. نفس الشيء عندنا في الراي المعاكس. سوبوندون، ولكن دونك هنا كنحتاجوا هاد سوبوندون اللي هي ان كونيكتور كي اكسبريم لوبوزيسيون، يعني اننا غادي نعطيو الراي والراي المعاكس ممكن نعبروا عليه باغ كونتر، على عكسي، يعني الفئه الاولى. en revanche mais toutefois كلهم كيعنيو نفس الشيء. d'autres personnes s'y opposent، يعني اشخاص اخرين يعترضون او يتعارضون مع هذه الفكره en se défendant par d'autres preuves، هما كيدافعوا على الفكره ديالهم حتى هما بحجج اخرى. اذا بالنسبه لهم ها هي عاوتاني عندنا d'abord argument 1، argument 2، argument 3، وعاوتاني عندنا لي زيكزامبل. لاحظتوا؟ فوالا. بالنسبه لا سانتيز غادي نشوفوا فيها واحد القضيه كنت هضرت عليكم عليها وغادي نطبقوها دابا، اللي هي لا كونسيسيون. قلت عليها شنو هي لا كونسيسيون؟ هي ملي كنعترفوا بان واحد الحاجه نعم فيها ايجابيات ولكن فيها سلبيات، بان هاد الناس اللي قالوا هاد الشيء عندهم الحق، ولكن كاين واحد الجانب اخر كخصنا حتى هو نتكلموا عليه، ما خصناش نغفلوا. سا سابيل اون كونسيسيون. D'accord? Donc, c'est quoi la synthèse? C'est une sorte de résumé. كتعطي واحد النوع من الخلاصة ديال هاد الشيء اللي قلتيه هنا، وعاد كتجي لا كونكلوزيون كتعطي فيها الرأي الخاص ديالك. كتقول فيه en ce qui me concerne, pour moi, pour ma part, de mon côté, من جهتي personnellement, je serais tentée de dire que ce phénomène أولا بأن هاد الظاهرة يعني كارثية أولا مفرحة أولا حسب أولا شخصيا وعلى ضوء ما سبق، يعني à la lumière de ce qui précède، هي على ضوء ما سبق. d'accord؟ je vois que أرى بأن هذه الظاهرة إيجابية أولا سلبية أولا شي حاجة بحال هكا. صافي؟ دونك هنا نشوفوا بعض الكلمات اللي غادي نحتاجوها. هذا هو السكيليت. دونك ممكن نبداو بحال مثلا هذا الموضوع ديالنا nul ne peut nier، يعني لا أحد يمكن أن ينكر مثلا بأن ظاهرة التسول ظاهرة منتشرة في المجتمع. واش ممكن شي واحد ينكرها؟ لا، هي هذيك nul ne peut nier. أو لا force est de constater، يعني أن الجميع يلاحظ وجود هذه الظاهرة. que لو فينومين انت كتذكر الظاهره، واش لا مونديسيتي ولا لا فيولونس كونتر لي زونفون ولا كونتر لي فام ولا كونتر لي بون ولا صافي، ولا كنقولوا ان فليو، اما كنهضروا على ظاهره داكوغ، اولا كنقولوا ان فليو يعني افه داكوغ، اولا ان بروبليم واحد المشكل كاين في المجتمع. اي دونك هاد المشكل ولا هاد الظاهره ولا هاد الافه كتقسم الاراء ديال الناس. ال بارطاج لي زوبينيون اون دو كاتيجوري، يعني قسمت لينا الاراء ديال الناس لجوج ديال الاقسام، دو كلون، دو كاتيجوري اولا دو كلون. لي زان البعض اولا سيغتان بونس اولا كخوا اولا استيم، البعض يقول يظن يفكر يعني يحتج اولا يفضح اولا d'accord alors que بينما اولا par contre الآخرين يقولون. دونك إذا في المقدمة كنقول بأن هاد الظاهرة موجودة، هاد الموضوع كاين، وقسم لنا الآراء ما بين جوج ديال الفئات، البعض كيقول هكا والبعض الآخر كيقول هكا. اسكو سي كلير؟ الوغ لو ديفلوبمون دابا غادي نتوسع، غادي نشوف هادوك اللي كيقولوا هكذا اشنو الحجج ديالهم، والاخرين اشنو هما الحجج ديالهم. لي بيرسون كي ديز كو
الناس اللي كيقولوا بأن داكوغ باش كيدعموا الهذا ديالهم فوالا هذا دونك هما عندنا لي زارغومون 1 2 3 وهادوك عاوتاني اللي كيقولوا العكس عاوتاني كيقولوا 1 2 3 هادو بحال لو بلان سامبل ها بلان سامبل 1 و بلان سامبل 2 ومن بعد عندنا كيف ما قلت لكم قبيله لا سانتيز كندير واحد الخلاصه والخلاصه فيها ديك لا كونسيسيون كما قلت لكم اما كنقولوا il est vrai que صحيح ان هاد الظاهره كاينه فيها ولكن فيها وفيها كنقولوا وي هاد الظاهره فيها ولكن sinon كنقولوا ou bien كنقولوا bref à la lumière de tout ce qui précède on ne peut qu'affirmer que هادو واحد العبارات الا بغيتو تحفظوهم اللي بغا زعما فيكم بالنسبه للناس اللي عندهم مستوى شويه مزيان لا يمكننا الا ان نؤكد هنا ممكن نأكدوا على ماذا سوف نؤكد بأن هذه الظاهرة ولا هذا الشيء هو سلاح ذو حدين مثلا إلا كان كيهضروا لكم مثلا على الانترنت والبعض كيقول بعض الآباء كيقولوا خصنا نشدوا على الدراري وبعض الآباء كيقول لك لا خصنا نطلقوه انت كتقول الحجج ديال وحدين والحجج ديال الاخرين وكتقول بأن في الخلاصة هاد لا سانتيز بأن هو الانترنت هو سلاح ذو حدين داكوغ اولا كنقولوا بان هو واحد لا واحد القطعه نقديه ذات وجهين اولا اون ميداي في اللغه الفرنسيه كنقولوا اون ميداي كي اون فاس اي كي ان ريفير كنقولوا لا فاس دو لا ميداي اللي هي الوجه يعني هي المساله الايجابيه كنقولوا هذا الوجه ديال لا ميداي بحال هذوك لي ميداي اللي كيعلقوا الناس اللي كيربحوا في ان ماتش ولا كتلقى الميداليه في الجهه يعني الاماميه ديالها مرسومه عليها شي حاجه مرصعه بشي حاجه ولكن الظهر ديالها ما فيه والو وي و نو دونك كنهضروا على لا فاس دو لا ميداي وكنهضروا على لو ريفير اللي هو ظهر الميداليه داكوغ دونك اما كنقولوا بان ديك المساله ولا ديك الظاهره هي السلاح ذو حدين اولا كنقولوا بان هذيك المساله هذيك الظاهره عندها اون فاس وعندها ان ريفير وفي الاخر يعني الاخر يعني اخر جزء في لا برودكسيون ايكريت ديالي هو لا في بيرسونيل لوبينيون بيرسونيل اسكو سي كلير دونك كتقول اون سو كي مي كونسيرن او لا بيرسونيلمون كيف ما قلنا اجد نفسي اميل الى الفكره الاولى او الفكره الثانيه كتعطي رايك وصافي تفهمنا دونك هذا هو لو بلان دياليكتيك داكوغ بالنسبه للناس اللي ضعاف انا كننصحهم انهم يخدموا غير بلو بلان سامبل لان ما غيقدروش يكتبوا في لو بلان دياليكتيك اذا بلا ما يعذبوا راسهم يكتبوا بلو بلان سامبل اكيد انهم غادي يجيبوا واحد البركه لان ماشي دابا في جوج اسابيع كنتعلموا اللغه الفرنسيه اسكو سي كلير اللغه الفرنسيه هي عمليه تراكميه وخصها اللغه وخصها الفوكابولير وخصها يعني البنيه ديال الجمله وخصها واحد المجموعه ديال الاشياء دونك حنا دابا هنايا بالنسبه للفرنسيه كنحاولوا نتفاداو الزيرو داكوغ وممكن تعوضوا ان شاء الله في الفلسفه في الاجتماعيات في العربيه تفهمنا اذا كتبتوا بلو بلان سامبل غتقدروا تجيبوا المعدل انا كنضمن لكم باذن الله عز وجل المعدل لان المصحح كياخذ بعين الاعتبار هذاك المجهود اللي غادي تبذلوا الناس اللي متوسطين الى جيدين اذا كان عندهم نص الموضوع فيه يعني يعني فيه هذا فيه جوج ديال الاراء بحال هذا اللي عطيتكم دابا هنايا من الافضل انهم يخدموا بلو بلان دياليكتيك تفهمنا وانا دابا هنا غنخدم معكم هذا الموضوع هذا غنديكم كنموذج موديل نموذج صافي دونك قلنا دونك هنا عندنا ظاهره التسول البعض اللي كيربطها بالهشاشه والفقر والبعض اللي كيربطها بالكسل والخمول اللي ولا في عباد الله دونك ها هو الموضوع ديالنا غادي نكبروا لكم واحد شويه دونك في المقدمه شنو غادي نقولوا دون لي ليو بوبليك يعني في جميع الاماكن العامه وي و نو في الساحات العموميه في لي فو روج وهذا لو سيتويان المواطن est harcelé à longueur de journée par des mendiants يعني الى harcelé يعني كيبقى لاصق فيك هذاك السعي مثلا لاصق فيك يعني تكيف طيله النهار فين ما مشيتي كتلقى لي مونديون اللي هما المتسولين tendant la main pour demander la charité يعني كيمدوا يديهم كيطلبوا الصدقه
c'est dire que la mendicité est devenue un phénomène de société. وكأن هذا التسول أصبح ظاهرة مجتمعية، حيت فين ما دورتي وجهك كتلقاها qui a atteint des proportions inquiétantes، ووصل يعني لواحد الدرجات اللي هي مقلقة. D'accord. هنا كنطرحوا سؤال: comment peut-on expliquer l'ampleur de ce fléau؟ كيف يمكننا أن نشرح يعني الخطورة أو الدرجة ديال هاد الآفة؟ علاش هاد الآفة تعاظمت وتفاقمت؟ علاش تفاقمت هاد الدرجة، هاد الآفة؟ هنا غادي ندخل الآراء les uns و les autres. Les uns répondent à quoi؟ à cette question. وكأننا دينا بعض الناس وطرحنا لهم هذا السؤال، قلنا لهم كيفاش كتفسروا ظاهرة تفاقم وانتشار التسول. Les uns répondent que la cause principale qui pousse les gens à quémander هي أنهم يطلبوا يتسولوا et sans doute la pauvreté، هي الفقر. alors que بينما الآخرين dénonce. عقلتوا على لو فيرب دينونسي شحال شفنا في لو طابلو ديال كانديد؟ الآخرين شنو كيفضحوا ديك الخمول والكسل اللي انتشر في المجتمع. الناس مابقاتش باغا تعري على دراعها وتخدم. دونك هنا احنا طرحنا هنا في المقدمة. دابا غادي نمشي لا تيز. ها هي لا تيز. داكوغ. ها هي لونتيتيز. داكوغ. ها هي لا سانتيز، الخلاصة. ها هو الرأي ديالي. داكوغ. نرجعوا. إذن انسي هكذا. دونك انا هذا انسي كتبين لي بان غادي نتوسع في الموضوع. لي بروميي الاولين شكون هما؟ هاد لي زان، هاد لي بروميي هادو كيديز بان المساله مرتبطه باياش؟ بالفقر. انسي لي بروميي renforcent leur point de vue par un bon nombre d'arguments. هو داكشي اللي شفنا الفوق في المنهجيه. هاد الناس الاولين يعني كيدعموا الراي ديالهم بواحد المجموعه ديال الحجج. اولا premièrement او لا d'abord il déclare que le chômage fait des ravages chez les familles. donc اول حاجه كيقول بان مسؤوله على التسول هو الشوماج، البطاله اللي يعني ضربه الاطناب ديالها في جميع الاسر. il cite comme preuve يعني كيذكروا كدليل alibi كنقولوا la preuve ولا la ولا l'argument la courbe des chômeurs dans notre pays qui est croissante. يعني ملي كنجيو نشوفوا المبيان ديال البطاله في المغرب داكوغ كنلقاو بان لا كورب ديال ديك المبيان طالعه غاده وطالعه تصاعديه. داكوغ. ها هو حنا عطينا مثال. دوزيامون ثانيا ولا d'un autre côté ولا d'accord ensuite donc حنا عبروا عليه كما عجبكم. ils disent qu'une grande partie de cette classe même lorsqu'ils trouvent un travail leur salaire est si médiocre qu'ils ne couvrent pas leurs besoins. دونك ثانيا كيقولوا بان هذه الفئه الاجتماعيه الفقيره يعني واخا كاع كيلقاو شي خدمه كيكون ديك السالير قليل ما كيقدرش يغطي ليهم ils ne peuvent pas couvrir leurs besoins ما كيقدرش يغطي ليهم الاحتياجات ديالهم. l'exemple le plus significatif est celui des soins médicaux. يعني والمثال يعني الصارخ هو المثال ديال يعني ديال التطبيب ديال يعني هذا ديال الاستفاده من العلاجات الطبيه كي سون تري شير. كيفاش ان يعني التطبيب في المغرب عندنا غالي، وانت الا مشيتي للطبيب كيقول لك بعدا اري الفلوس خلص الراديو ولا اري الفلوس التحاليل ولا اري الفلوس لا فيزيت عاد هذا داكوغ. الوغ كو الناس مساكن كتلقى ما عندهمش الامكانيات. دونك في المجتمع ديالنا نورمالمون خاص هذا الشيء يكون يعني على حساب الدوله. دو بلوس زياده على هذا par ailleurs d'un autre côté troisièmement ils affirment كيأكدوا que bon nombre d'handicapés ne sont pas pris en charge par l'État. إذن في هاد ظاهرة التسول كنلقاو واحد الفئة ديال ذوي الاحتياجات الخاصة les handicapés حتى هما كيخرجوا يسعاو. علاش؟ parce qu'ils ne sont pas pris en charge par l'État لأن الدولة ما متحملهاش المسؤولية ديالهم. هنا في عوض ندير par exemple ولا درت deux points d'explication أنا دايرها بالأحمر. ils n'ont personne pour subvenir à leurs besoins. وهاد الناس كتلقاهم في الغالب الأحيان ما عندهم حتى شي واحد باش يوفر لهم الاحتياجات ديالهم. ونديرو بوان. فوالا أنا كملت
البعض أشنو كيقول. alors ولكن البعض الآخر donc toutefois mais cependant en revanche ضروري خصني ندخل الفقرة الثانية بان lien logique qui exprime l'opposition، واحد الرابط اللي كيعبر على التضاد. داكوغ، ونجيب الفكرة. d'autres personnes، البعض الآخر voit le phénomène sous un autre angle. هذه غير عبارة إلا بغيتو تبقاو تستعملوها، يعني كيشوفوا هاد الظاهرة ولا هاد الآفة من زاوية أخرى. un autre angle هي من زاوية أخرى. effectivement هذه شفناها دونك بالفعل. دونك غادي نتوسع. d'un côté أو لا d'abord أو لا premièrement beaucoup de personnes choisissent de devenir des mendiants. هذه مسألة ولات عندنا في الواقع ديالنا وشفناها في il était une fois un vieux couple heureux. كيفاش أن يعني ولات ان ميتيي، ولات وظيفة، ولات مهنة، ولاو الناس كيحترفوا التسول. بوكو دو بيرسون شوازيس، سي ان شوا، اختيار، ماشي الظروف اللي دفعتهم، لا اختيار. ils choisissent de devenir des mendiants. ainsi وهكذا maintes fois la police arrête des retraités, des étudiants et même des personnes aisées propriétaires de plus d'un logement en train de quémander. داكوغ. إذا هنا كنشوفوا هاد الشيء، يعني كنهضروا عليه، كنشوفوه حتى في البرامج في التلفازة. وهاد الشيء حنا مثلا كنخدموا في الجمعيات، هاد الشيء حنا شفناه بعيننا. كيفاش أن يعني كتلقى يعني مثلا الشرطة ألقت القبض على بزاف ديال الناس، إما متقاعدين أو لا تلاميذ ولا طلبة أو لا ناس اللي لاباس عليهم واللي جالسين كيسعوا. باغ اكزومبل، ها هو مثال: certains portaient dans les doublures de leurs vêtements ou cachaient chez eux de grandes sommes d'argent qui leur permettraient de vivre dignement et dans l'aisance. وهذا الشيء شفناه بعينينا في البرامج. كتلقاها لابسه جلابه ولا لابس مونطو ولا فيستا، في الدوبلور ديالها محشيين الفلوس، مستفين ال4000 وال2000 وداك الشيء. داكوغ. وكاينين اللي حتى ماتوا ولقاو في الديور ديالهم، في الفراش ديالهم محشيين الفلوس، في القراعي وفي هذا. وهذه مسألة اللي يعني أنا أجزم بها لأن عشناها في العمل الاجتماعي. كتلقى هاد الناس كتلقى عندهم حتى لي تيتر ديال، يعني عندهم الأوراق الثبوتية ديال أراضي، ديال منازل وديال هذا، وكتبقى تقول علاش هاد الناس كيبقاو يسعاو عايشين في ديك الفقر والوسخ. Donc certains portaient dans les doublures de leurs vêtements ou la cachaient chez eux de grandes sommes d'argent qui leur permettraient de vivre dignement et dans l'aisance. يعني كان ممكن هذا المال يمكنهم أنهم يعيشوا يعني بكرامة ويعني وفي الغنى. En outre, زيادة على هذا, ces personnes montrent que la mendicité est devenue, qu'est-ce qu'elle est devenue? Pardon, est devenue une, une profession. Il était une fois ولات واحد المهنة، حرفة rentable، يعني اللي كتدخل الفلوس، qui permet de gagner de l'argent sans suer، اللي كتمكنهم من أنهم يربحوا الأموال بلا ما يعرقوا، sans suer بلا ما يبذلوا مجهود، بلا ما يعرقوا، بلا ما يشمروا على يديهم. à titre d'exemple، على سبيل المثال، à titre d'exemple هي على سبيل المثال. on a passé donc هنا ممكن نقولوها on a passé un reportage sur la deuxième chaîne marocaine caméra cachée، يعني كانت كاميرا مخفية وما بينوش الوجوه ديال دوك الناس، كي دوني لا بارول ا سي جون لا، يعني داروا معاهم روبورتاج وكانوا كيعطيوهم الكلمة بلا ما يفضحوهم، بلا ما يوريوهم وجههم. ils affirmaient، كانوا كيأكدوا هاد الناس هادو يعني في الشهادات ديالهم sans aucune honte، بدون أي خجل. داكوغ. اشنو كانوا كيقولوا؟ sans aucune honte يعني بدون خجل، بلا حياة بلا حشمة. شنو كيقولوا هاد الناس؟ pourquoi travailler alors que chaque jour je peux rassembler la somme de 250 à 300 dirhams rien qu'en tendant la main. يقول لك انا علاش مالي علاش غادي نخدم انا alors que بينما انا ممكن يوميا نجمع ما بين 250 300 درهم غير وانا ماد يدي. بحال دابا شي وحدين لا حول ولا قوة إلا بالله في هادو اللي كيوجدوا الامتحانات، كيقول لك أنا مالي غنحرق راسي أنا بالخدمة، غنمشي نحجب ولا نوجد شي واحد نخلص له يخدم معايا بالكيت نهار الامتحان، ولا هو ما كيفرقش ما بين الحلال والحرام وما بين الغضب ديال الله عز وجل وما بين لا ما كيفرقش.
لا حول ولا قوة إلا بالله. دونك pourquoi travailler alors que chaque jour je peux rassembler هادشي ممكن غير تخيلوه، ملي تكونوا كتكتبوا une production écrite راه واخا ما تكونش أنت شفتي un reportage تقول بأن on a passé un reportage وبأنهم قالوا ودير كاع ديك la parole entre guillemets. Finalement d'accord يعني troisièmement ولا أخيرًا les opposants pointent du doigt يعني كيوجهوا أصابع الاتهام. هذا أنا عطيتكم بعض العبارات إلا بغيتوا تحفظوها. pointer du doigt هي يعني يوجهون أصبع الاتهام. هي pointer du doigt. les opposants المعارضين يوجهون أصبع الاتهام لمن؟ يعني للنظام التربوي le système éducatif التربوي في المغرب. لا بالنسبة للمدرسة ولا للعائلة qui ne donne pas la priorité aux valeurs du travail اللي ما كيعطيش الأولوية لقيم العمل. هيا عندنا 2 points d'explication. هيا بحال l'exemple 2 points. Aussi bien la famille que l'école sont responsables de l'aggravation de cet esprit de relâchement. يعني الأسرة كما المدرسة بجوج بهم مسؤولين على تفاقم l'aggravation. التفاقم هاد العقلية ديال التراخي وديال يعني la dépendance يعني الإنسان ما كيقلبش de relâchement ما نقولوش de dépendance là et de gain facile. Donc c'est un esprit oui voilà de relâchement et de gain facile يعني ديال التراخي d'accord وديال الربح السريع والسهل. le gain facile بحال غيوسيت فاسيل هادو الغشاشة والنقالة d'accord de gain facile يعني ديال الربح le gain ça vient du verbe gagner الربح السهل d'accord. en d'autres termes يعني هذا بعبارة أخرى إلا بغينا نقولوا les valeurs ont changé القيم ديال المجتمع تبدلات. هذاك الإنسان اللي كان يعني تقتلوا وما يمدش يدو لأن عنده الكرامة والعزة والأنفة ولا دابا مصا تعطيه الفلوس هما الآن موظفين ورجال تعليم وهذا ما يكرهوش يلقاو منظف يعني في الكونت ديالهم كل شهر بلا ما يخدموا. يعني ولات عندنا عقلية ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Le travail n'est plus conçu par les gens comme un moyen d'épanouissement et d'affirmation de soi. يعني للأسف أن الناس ما بقاوش كيشوفوا العمل بحال واحد الوسيلة ديال تحقيق الشخصية ديالك وديال أنك تفرض الشخصية ديالك وأنك تبين المواهب ديالك، ولكن ولاو كيشوفوه بحال une corvée بحال واحد ثقل على قلبك بحال واحد هكا. دابا هما التلاميذ كيف ما قلنا ما يكرهوش تمشي أنت كاع دوز الامتحان في بلاصتهم، ما يكرهوش تجيهم البلتان ويلقاو فيها 12 في الفيزيك 14 في المات 15 في التربية الإسلامية وهما ما مشاوش كاع يدوزوا امتحان، ما يسولوك كاع حتى كيفاش جاو هاد النقط. وكيف ما قلت لكم عندنا بزاف د الموظفين يلقاو الماندا ديالهم في آخر الشهر هما ما مشاوش يخدموا والله ما يسولوك منين جات هاد الماندا. هذه عقلية عندنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وليست من الإسلام في شيء لأن الدين ديالنا يحثنا على العمل وعلى طلب النية في العمل والإخلاص في العمل وأننا سوف نحاسب على هذا العمل. يعني الإنسان خاصو يرد البال. دونك لي فالور اون شونجي. شوفوا اليابان وشوفوا الصين. اليابان كيعبدوا بوذا إله العمل يعني وثنيين. شوفوا كيفاش كيقدسوا العمل ils sacralisent c'est quelque chose qui est sacré مقدس. وحنا دونك لي فالور اون شونجي القيم تبدلات. كنتمنى أنني يعني بهذا العمل البسيط اللي كندير بين يديكم نكون كنحاول يعني جاهد يعني نعطيكم واحد القدوة ولو يعني ونشعل واحد الضويوي ولو في وسط هاد العتمة وأنكم تحملوا هذا المشعل وتمشيوا به في المجتمع إن شاء الله بإذن الله. أنا طامعة يعني فيكم أننا نبدلوا يعني هذه القيم الفاسدة بقيم إن شاء الله إيجابية. Le travail n'est plus perçu par les gens comme un moyen d'épanouissement. أنا بالنسبة ليا العمل ديالي c'est un moyen d'épanouissement. أنا كنشارح كنفرح كنحس بأنني عايشة بأنني عندي دور في الحياة بأنني ناجحة في حياتي مني كنكون كنخدم ومني كنكون كنقدم العمل. لذلك une fois اضطريت للتقاعد النسبي بسبب المرض شفت عاوتاني وسائل أخرى اللي فيها التطوع واللي فيها هذا العمل عن بُعد المجاني مع التلاميذ et d'affirmation de soi. كنحس بأن عندي كينونة d'accord لأن الآخرين كيشوفوا في الخدمة غير une corvée واحد الcorvée وصافي voilà d'accord voilà. donc هنا غادي نعطي un résumé une synthèse. ها هي la synthèse à la lumière de tout ce qui précède على ضوء ما سبق. je pourrais souligner دابا أنت اللي كتهضر qu'il est vrai que donc غادي دير la concession نعم ولكن
داكوغ. حنا ما غنقولوش بأن الفقر ماشي سبب، كاين الفقر في المجتمع، ولكن كاين كذلك هاد القضية ديال الانتظارية وديال العجز والكسل والربح السهل وداك الشي. Il est vrai que la pauvreté, le chômage ou l'handicap sont à l'origine de ce fléau. الفقر والبطالة والإعاقة فعلًا هما يعني سبب في انتشار هاد الآفة، ولكن cependant la dégradation des valeurs morales تراجع القيم الأخلاقية والثقافية qui valorise le travail اللي كتعطي قيمة للعمل وكتقدس العمل et le sacralise sont également responsables. يعني التراجع كذلك la dégradation des valeurs morales et culturelles qui valorisent, d'accord? ما نقولوش est également, donc la dégradation, d'accord? Et, donc le singulier, est également responsable, donc غادي نزولو S. Donc c'est la dégradation de ces valeurs qui est également responsable, d'accord? دابا عاد جيت الآخر جزء في la production écrite ديالي اللي هو الرأي الشخصي ديالك اللي طلبوه منك في l'introduction. En ce qui me concerne, personnellement, je suis convaincue أنا مقتنع. إلا كنتي بنت كدير convaincu بE مقتنعة، d'accord؟ أولا دير je vois que, je crois que, je suis sûre que. شوف انت اختار انت ولا اختار انت العباره اللي عجباتك. que la personne qui دابا عطيت هنا الراي ديالي انا. La personne qui sacralise le travail trouvera toujours le moyen de subvenir à ses besoins en préservant sa dignité. إذا أنا مقتنعة أن الشخص اللي كيقدس العمل غادي يلقى دائما الوسيلة والطريقة باش يلبي بها الحاجيات ديالو ويحافظ على الكرامة ديالو. هذه مسألة أنا عندي قناعة، d'accord؟ ولكن toutefois كاد الفقر أن يكون كفرا. toutefois l'État doit faire باش كنخلي هنا الموضوع مفتوح. l'État doit faire plus d'efforts pour cerner ce fléau qui nuit à l'image de notre pays. ولكن الدولة خاصها دير مجهودات أكثر باش تحيط بهاد باش تحاصر ماشي تحيط تحاصر هاد الآفة، لأنها فعلًا يعني كتعطي واحد الصورة خايبة يعني على البلاد ديالنا. كينوي à l'image يعني كتخسر الصورة ديال المغرب حتى في العينين ديال السياح ملي كيجيو عندنا ولا. et voilà donc notre premier sujet هذا شوية طويل، غادي نحاول نعطيكم إن شاء الله موضوع آخر نشوفوه يكون أقصر. أنا عطيتكم نيت شوية ديال الفوكابولير وهذا موضوع اللي كيتطرح حتى هو. كنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هذا لو بروميير موديل بالنسبة لو بلان ديالكتيك. فوالا إذا نشوفكم إذا في une autre vidéo إن شاء الله عز وجل avec d'autres sujets اللي غيتطرقوا لينا إن شاء الله لو بلان ديالكتيك. داكوغ. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.